خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد لأجل صلاة العيد، فرأى الصبيان يلعبون ووجد صبيا واقفا يبكي، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: ما يبكيك أيها الصبي؟ فقال له الصبي وهو لم يعرف أنه النبي صلى الله عليه وسلم: دعني أيها الرجل، فإن أبي مات في إحدى الغزوات مع رسول الله، وأمي تزوجت بغير أبي، فأخذ داري وأكل مالي، فصرت كما تراني عاريا جائعا حزينا ذليلا. فلما أتى يوم العيد رأيت الصبيان يلعبون، فتشدد حزني فبكيت، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أما ترضى أن أكون لك أبا وعائشة أما وفاطمة أختا وعلي عما والحسن والحسين إخوتان؟ فقال له الصبي: أكيف أرضى يا رسول الله؟ فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وتوجه به إلى داره، فأطعمه وألبسه لباس العيد، فخرج الصبي يلعب مع الصبيان، فقال له الصبيان: كنت واقفا بيننا الآن تبكي، وما يضحكك الآن؟ فقال لهم: كنت جائعا فشبعا، وكنت عاريا فكسيت، وكنت بغير آب
أصبح رسول الله يا بي وعائشة أمي وفاطمة أختي وعلي عمي والحسن والحسين إخواتي فقال له الصبيان يا ليت آباءنا ماتوا في أحدى الغزوات مع رسول شكرا.